السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هنعمل النهارده ان شاء الله موديل ينفع على طوق وينفع على كليبس وينفع على استك. تمام. بالاورجانزا بنات ال 2 سم، دي اورجانزا 2 سم اهي. تمام. اول حاجه هنقص قطعه بطول 6 سم. بصي يا بنات انا بقيسها كده بالبركه يعني، بس انا قستها لكم 6 سم. تمام. وهنبدا نتنيها بالشكل ده، او لو عندك كرتون او البطاقه او الحاجه دي، بس انا مش جنبي دلوقتي، فهنقيس 6 سم بالشكل ده. ممكن الكارت ده بصوا لو هو عرضه 6 سنتي تعملي على الكارت، بس دي عريضة شوية طويلة. ممكن تعملي برضو على الكارت ده 7 سنتي او البطاقة او الحاجات دي، بس هي مش جنبي صراحة، فانا بعملها بايدي كده اهي 6 سنتي. بعلمها الاول 6 سنتي وافضل الف فيها كده اهي. هي طبعا انتوا عارفين شكل الورد مبقاش منتظم. ما ننساش قبل ما نبدا نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وندعي لاخواتنا في فلسطين وفي غزة وفي السودان، ربنا ينصرهم يا رب، اللهم امين. بصي يا بنات ببدا افضل اتني فيها كده، واجي في الاخر اجيب المقص بتاعي اهو. تمام. يعني انا بشتغل من البكر على طول، وباجي فاتحه من هنا وافتح من هنا كده. وهي بنات هحتاج للجزء الاول 6 والجزء التاني 12 قطعه. فهنجيب الولاعه بتاعتنا. بصوا على تانية البكر بالشكل ده المقوسه شويه، فنفضل ان احنا نعملها، لكن لو عملتيها على الجنب ده ما بتنجحش قوي. تمام. فعلى تانية بصوا البكر هي بتبقى متنيه كده. فهجيب الولاعه بتاعتي، وخلوا بالكم الاورجانزا لسعتها بسيطه قوي، يعني حاولوا تلسعوها من بعيد كده. حابين تعملوها ورده مكشكشه تمام، هتبقى سهله معاكم، بس يعني تغيير عن الورد اللي احنا بنعمله دايما اللي هو المكشكش ده. تمام اهو. لسعه بسيطه قوي، اللي هو هتاخد بس شكل دوران من هنا. هعمل بقى الجزئيه دي كلها وهقص اكمل الباقي الاجزاء. انا قصاهم ومجهزاهم اهو عشان ايه، اختصار للوقت. تمام كده. بس ده كل اللي انا بعمله. هركن بقى دول كده. انا محتاجه هي بنات محتاجه دي بتله، ادي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بتلة للجزء، 12 بتلة للجزء الاول. وهحتاج 6 1 2 3 4 5 6، وهحتاج 6 للجزء التاني. تمام. يبقى 12 و6. وهجيب اول حاجة ال6 بتلات بتوعي، ادي 3 تمام، وادي 3 تمام. هجيب اول واحدة كده اهي، واجيب الجزء التاني على طول هتنيهم بالشكل ده. التقويصه بتبقى لجوه كده، واحطها في النص بالظبط كده اهي، وهبدا اخيط بسم الله. تمام. واجيب الجزء التاني على طول اهو واحطه. خلوها بس ايه عشان انا مش عارفه اهي بنات. وببدا اخيط قبل ما اوصل للنص ده، بحط الجزء التاني على طول اهو كده، وبكمل خياطه. تمام. يعني الاسهل ان احنا نشد الخيط احسن، عشان انا مش عارفه اتحكم في الابره اهو. واكمل بقى واكمل. هي بتاخد بس وقت معانا في ان احنا نقعد نلسع البتلات دي، لكن طبعا في الخياطة مش بتاخد وقت، لانه مجرد غرزة واحدة او شكتين بالظبط اهو. دي اخر واحدة معانا. الخيط بس لف مني كده. بصوا بقى عندنا اخر بتلة دي انا مخيطتهاش كلها، خيطت نصها، وهاجي جايبه الجزء التاني ده كده، وهاجي مدخلاه جواها. طبعا لازم بتبقى واحدة فوق التانية، فهدخلها جوه دي كده اهو. تمام كده اهو. طلع بس الابرة اللي دخلت من النص دي اهي بنات. دخلت البتلة دي اهي من جوه الحرف ده، من جوه دي كده. تمام. وهكمل خياطة برضو عادي وهكشكشها اهو. تمام كده. وهبدأ اكشكش بقى كده. دي بقت معايا الجزء الاول، وهثبت الخيط بتاعي
تمام كده. ده كده الجزء اللي معايا الاول، هقص الخيط، والتاني الجزء التاني برضو نفس الحكايه، خيطه بالشكل ده. هثبت بقى الكاميرا واكمل كله. اهو يا بنات كده رجعت لكم بعد ما خلصت كلهم. برضو نفس الحكايه اللي انا عملتها في الاولى، هجيب كده واقفل الورده بتاعتي دي من تحت دي اهو، واكملها نص الخياطه دي. بصوا دي هنربط بقى الخيط بتاعنا كده افضل عشان نسيب فتحه في النص شويه. تمام كده نص الخيط. مسدس الشمع. حابه تعملي دور تالت هيبقى تلات بتلات بس او 4. تمام. لو انت حابه تعملي في الجزء ده واحده كمان. تمام. هجيبي بنات دايره جوخ اهي. تمام. واحط عليها الشمع او احط الشمع على الورده نفسها. هجيب الدايره، هنجيب الفص بتاعنا نحطه في نص الورده واضغطي عليها كده عشان تثبت كويس. تمام. ده كده بقى شكل الورده بتاعتنا معانا اهي. تمام. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنجيب بصوا احنا عاملين قطعتين بس دي كانت حجم اكبر. تمام. دي كانت 6 سنتي، دي اعمليها 7 سنتي. لو انت عايزه اكبر من كده بتكبري طول الورده، واللسعه بتاعه الورده دي طبعا بتاثر معانا شويه في الطول. تمام. هجيبي بنات بقى، بصي حابه تحطيه على كليبس تمام، تحطيه على استك تمام. انا عامله منها الوان اهي. دي بالاورجانزا 2 سنتي، دي بالاورجانزا 4 سنتي. برضو اعمليها نفس المقاس كده او بالتقدير كده، يعني 4 يعني 8 سنتي 7 سنتي كده، لان اللسعه بتاعه الاورجانزا بتاثر معانا شويه. تمام يا بنات. بصوا والله اللهم بارك شكلها جميل قوي، وتحسوها شكل الورد الجاهز كده. اللهم بارك.